بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين. أعزائي متابعي قناة اختلاف، أهلا بكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض الناس بتحب تجمع الطوابع، وفي بعض الناس بتحب تجمع العملات القديمة، وفي ناس تانية بتحب اللوحات، الأنتيكات، التحف والأثريات. إنما تكون هوايتك هي جمع أكبر عدد من الخرائط. مطرطشة شوية مش كده؟ عموما دي كانت هواية جامع الخرائط التاريخية ديفيد رامسي، واللي تعدت ثروته 150 ألف خريطة. في مطلع الثمانينات لما كان ديفيد لسه بصحته، اكتشف شغفه في اقتناء الخرائط القديمة، وخاصة تلك الخرائط التي تعود إلى القرن السابع عشر والقرن الثامن عشر. وبعدين وسع مجال بحثه ليشمل خرائط القرن الخامس عشر وخرائط القرن السادس عشر. ومن ساعتها وهو أدمن الحكاية، كل ما يلاقي خريطة أو صورة تعجبه يقوم يشتريها على طول، لدرجة إن هو أنفق أموال ضخمة في جمع الخرائط. يخرب بيتك يا ديفيد، هناكل منين؟ واستمر العم ديفيد على هذا الحال حتى عام 2009. إيه، عقل؟ لأ. مات؟ لأ. اتجنن اكتر وقرر ان هو يحول كل الصور والخرائط اللي معاه الى صور رقمية، وان هو يقوم بنشرها على شبكة الانترنت. راحت فلوسك يا ديفيد. لا، ومش بس كده، ده كمان قرر ان هو يتبرع بالمجموعة الكاملة من النسخ الاصلية اللي معاه لجامعة ستانفورد الامريكية. وبالفعل الناس هناك ما صدقوا. تعالى يا حبيبي، تعالى لبابا. وفي سنة 2016 تم افتتاح مركز خرائط ديفيد رامسي في المكتبة الرئيسية لجامعة ستانفورد، وتم رقمنة أكتر من 90 ألف خريطة من الخرائط اللي كانت معاه. رقمنة يا شباب يعني إن هو حولها إلى صور رقمية على الحاسوب. وما زال العمل جاري على باقي 150 ألف خريطة. ما هي فرصة بقى، عايزين يلحقوا نفسهم قبل ما الراجل يفوق. من بين كل هذه الخرائط كان في أطلس غريب شوية. لا، هو مش غريب شوية، هو غريب شويتين. هذا الأطلس يعود إلى عام 1587، وتم رسمه يدويا بواسطة رسام الخرائط الإيطالي أوربانو مونتي. هذا الأطلس يا شباب كان عبارة عن 60 ورقة منفصلة، كل ورقة تحتوي على خريطة تمثل جزء من العالم. طيب يا رجالة، ايه الشيء الغريب في هذه الخرائط؟ بص معايا كده، لو جينا شفنا أول 4 خرائط من الخرائط ال60 اللي احتواها أطلس أوربانو مونتي، هنلاقي إن كل خريطة من هذه الخرائط ال4 تمثل جزء من القطب الشمالي. الغريب بقى إننا لو جمعنا ال4 خرائط دول مع بعض هنلاقي عندنا خريطة واحدة كاملة للدائرة القطبية الشمالية وبكل تفاصيلها. تفاصيلها الحقيقية مش بتاعة جوجل ايرث. القطب الشمالي في جوجل ايرث الاول كان عبارة عن جليد ضخم، وبعدين مش عارف ليه شالوا الجليد وبقى محيط ازرق عادي. وافتح بنفسك جوجل ايرث وتأكد. لكن القطب الشمالي اللي احنا بنتكلم عنه، واللي هو يعتبر في الحقيقة مركز الارض، كنا قلنا ان هو بيتكون من 4 جزر كبيرة يتخللها 4 انهار، وفي الوسط يوجد جبل اسمه جبل ميرو او جبل موميرو. هذا الجبل هو المسؤول عن المجال المغناطيسي للارض، وهو ايضا المسؤول عن اتجاه البوصلة او اشارة البوصلة دائما ناحية الشمال. وانك لو وصلت الى هذا الجبل ودرت حوله فان البوصلة دائما سوف تشير الى جبل موميرو. وهذا الكلام طبعا مثبت زي ما انتم عارفين بشهادة الادميرال ريتشارد بيرد وكل من وصلوا الى هذا المكان. لكن الموضوع مع اوربانو مونتي مختلف تماما. الراجل حطنا في حيرة وقدم لنا الغاز كتيرة عن كم المعلومات الهائلة الموجودة فقط في اول 4 ورقات، فما بالك بال60 خريطة. في ال4 ورقات دول كمان بنلاقي ان اوربانو مونتي وضح خطوط الطول ودوائر العرض بمنتهى الدقة. فبنلاقي عندنا في المركز نقطة القطب واللي هي الدائرة 90، ومن ثم تنطلق دوائر العرض في كل اتجاه.
89 88 87 حتى نصل إلى دائرة الاستواء أو مدار الاستواء وهو الدائرة رقم 0، ثم يبدأ العد من جنوب مدار الاستواء أيضا من 1 إلى 90. وأما خطوط الطول فبنلاحظ إن هي بتلتقي كلها في مركز الأرض، مما يدل على أن القطب الشمالي هي منطقة فريدة من نوعها وليس لها مثيل في الجنوب كما يدعون. المهم على الحواف هنا بنلاقي خطوط الطول كلها مرقمة، وعندك كمان أنهار وجزر وسفن رايحة وسفن جاية، وكل حاجة في مكانها الطبيعي وبحجمها الحقيقي، وكأنها صورة ملتقطة وليست خريطة مرسومة باليد. كل التفاصيل دي موجودة فقط في أول 4 ورقات. الله، طب وباقي الأطلس ال60 خريطة؟ تم تجميع الخرائط ال60 كلها مع بعض بالشكل ده. عندنا هنا الخرائط من 1 إلى 4 واللي بتوضح الدائرة القطبية الشمالية، وده شكل الخريطة بعد ما جمعناها من 1 إلى 12. وهنا الخرائط من 1 إلى 24، وهنا أيضا الخرائط من 1 إلى 42، وأخيرا تم تجميع الخرائط كلها من 1 إلى 60 علشان نكتشف ساعتها أكبر خريطة في العالم، وتم رسمها سنة 1587 عن طريق الفنان العبقري أوربانو مونتي. خريطة العالم بكل تفاصيلها: أمريكا الشمالية، أمريكا الجنوبية، آسيا، أفريقيا. وبنلاحظ هنا حجم قارة أفريقيا الحقيقي والحجم الحقيقي للأمريكتين. الخريطة يا شباب بعد ما تم تجميعها كلها مع بعض تعدت مساحتها إلى 10 أمتار. أنت متخيل حجم الخريطة دي قد إيه؟ الخريطة بقت أكبر من 3 متر في 3 متر. إيه ده؟ وفي كل ركن من الخريطة يوجد نص أو صورة أو توضيح. في وسط الخريطة هنا بنلاقي مدار الاستواء باللون الأحمر، وتم ترقيم مدار الاستواء بخطوط الطول، الأمر اللي بيضيف للخريطة دقة بالغة في معرفة الأماكن والاتجاهات. الضربة القاضية بقى هنا يا شباب ان اوربانو مونتي رسم الارض على انها مسطحة ليست كروية ولكن مثرية، ومنظور الخريطة يجعل المشاهد كأنه يرى الارض من فوق القطب الشمالي، وده نسق ما كانش معروف عند رسامي الخرائط وقتها. وده اللي الإخوة الكرويين بيسموه الإسقاط السمتي، ولكن للأسف مع أوربانو مونتي مش هيقدروا يقولوا على الخريطة دي على أنها إسقاط. ليه؟ لأنها مرسومة بالإيد مش معمولة بالكمبيوتر زي الصور الفاكسانة بتاعتهم. دايما يقولوا عن خريطة الأرض المسطحة أنها إسقاط سمتي للخريطة الكروية. طيب يا سيدي، وادي التاريخ يكشف عن خريطة عمرها أكتر من 400 سنة ومرسومة بالإيد زي اللوحات. أهي الخريطة دي بقى مستحيل يقولوا عليها إنها إسقاط. ليه؟ لأن دي الأصل. اصحى لا يغفلونا. دي اللي ممكن يعملوا منها إسقاطات مزيفة زي اللي بيعملوها، وبالفعل هم حاولوا يعملوا من خريطة أوربانو مونتي إسقاط كروي، ولكن التزييف أصبح واضح جدا لأن حتى اتجاه الأنهار يا جماعة اتغير. وكمان حاولوا يعملوا منها أرض بيضاوية، ولكن كان في تشوهات جديدة بتحصل، وخدمت معاهم بقى لما حاولوا يعملوا منها إسقاط موركيتور، الخريطة الشهيرة اللي كلنا بنستخدمها في المدارس. وربنا لو مونتي نفسه شاف صورته بالشكل دوت كان نفخه. عاملين وشه شبه الخط المستقيم. حاولوا يعملوها على شكل لكن الظاهر ان ما نفعش برضه. ومهما حاولوا مع هذه الخريطة بالذات فمش هينفع معاها اي اسقاط الا ولازما يحصل فيها تشوهات. ليه؟ لانها رسمت الحقيقة، رسمت الارض مسطحة، واي تلاعب او تعديل في الخريطة هيفضحهم. علشان كده كاتبين في تعريف الخريطة انها تمثل المعتقد السائد عند الانسان وقتها، حيث كان يعتقد ان الارض مسطحة ولكن على مين. كل الدلائل الموجودة في الخريطة بتوضح ان الموضوع اكبر من كونه معتقد خاطئ، لان اوربانو مونتي لم يتوقف عند رسم الارض مسطحة وخلاص. يعني مثلا لو دققنا في الخريطة هنا عند مدار الجدي هنلاقي عندنا هنا شمس، ولو مشينا شوية على مدار الجدي هنلاقي كمان شمس وكمان شمس وشمس. اوربانو مونتي هنا يا شباب مش عايز يقول لنا ان في 4 شموس، ولكن بيخبرنا بان الشمس تتحرك على هذا المدار، مدار الجدي.
وعرفنا ان اللي باللون الاحمر دوت هو مدار الاستواء، ولو دخلنا جوه شوية هنلاقي مدار السرطان، وبرضو لو دققنا في مدار السرطان هنلاقي عندنا شمس وشمس وشمس وشمس. مونتي رسم ايضا على مدار السرطان 4 شموس، وكأنه بيقول لنا ان ده اقصى مدار تبلغه الشمس شمالا، زي ما كان مدار الجدي هو اقصى مدار تبلغه الشمس جنوبا. يعني من الاخر كده اللي الراجل عايز يقوله بان الشمس تدور بين هذه المدارات، تتحرك حركة دائرية من الشرق الى الغرب، واثناء هذه الحركة تتحرك شمالا وجنوبا بين المدارات. نفهم من كده ان الراجل كان على دراية ان الشمس هي من تدور فوق الارض، وكان عنده علم عن مساراتها الحقيقية وحجمها ايضا الحقيقي بالنسبة للارض، فهي لا تكاد تغطي بقعة صغيرة منها. تخيل كل هذه المعلومات موجودة في خريطة واحدة. لا، ما ينفعش نوصف الراجل غير بالعبقرية. الموضوع اكبر من ان هو معتقد خاطئ والسلام. الشخص اللي يرسم يا شباب هذا الكم الهائل من الانهار، من منابعها وتفريعاتها ومصباتها، المناطق الجبلية والصحراوية والزراعية، الحيوانات المنتشرة في كل منطقة في جميع انحاء العالم، تفاصيل تاريخية وتفاصيل جغرافية عديدة موجودة داخل هذه الخريطة. هنا على سبيل المثال في المحيط الهندي بنلاقي مجموعة سفن تابعة للدولة العثمانية، مما يدل على أنهم كانوا مسيطرين على هذه المناطق. وكمان هنا في القصقوصة الصغيرة ديت بيوضح الطريق الذي تسلكه السفن البرتغالية إلى جزر التوابل. ده حتى الواد ماجلان هنلاقيه مستخبي هنا عند أمريكا الجنوبية. طيب جاهز للمفاجأة؟ خد عندك يا سيدي، في 8 جزر رئيسية بيتكون منها المحيط الجنوبي: 1 2 3 4 5 6 7 8. الادميرال ريتشارد بيرد كان اتكلم عن قارة كبيرة بحجم الولايات المتحدة الامريكية وموجودة خلفها، وظهر في لقاء تلفزيوني وهو يدعو الشباب الامريكي للذهاب الى هناك واستكشاف هذه الاراضي الجديدة. فاذا كانت هذه القارات موجودة في الحقيقة، فاين هي في الخرائط الحديثة؟ لماذا تم اخفاؤها؟ واما اذا كانت مجرد خيال واوهام، طيب ليه ضمنها اوربانو مونتي في خريطته؟ ومش بس اوربانو مونتي، ده في خرائط كتير قديمة بتوضح وجود قارات غير القارات الستة المعروفة. And I think it's quite astonishing that there should be an area as big as that unexplored. This is a tremendous So challenge. there's a lot of adventure left down at the bottom of the world. Admiral, do you hope to see that? I do. وبعدين حد خد باله من حاجة؟ هي فين قارة استراليا؟ ليه مش موجودة في خريطة اوربانو مونتي على الرغم من احتوائها على الكثير من التفاصيل الصغيرة؟ فازاي يهمل وجود قارة بأكملها؟ استراليا مش موجودة في خريطة اوربانو مونتي، ولكن موجود في القرب من مكانها جزيرة من الجزر الثمانية العملاقة، والجزيرة دي تشبه قارة استراليا الموجودة في خريطة الأرض المسطحة. فهل قارة استراليا جزء من مجموعة جزر عملاقة بتمثل المحيط الجنوبي؟ خريطة اوربانو مونتي على الرغم من احتوائها على العديد من التفاصيل، إلا إنها أيضا بتقدم الكثير من الألغاز اللي خلت العلماء يشدوا في شعرهم، ما عدا ديفيد رامسي عشان ما عندوش شعر. هل تعلم يا صديقي ان خريطة اوربانو مونتي هي مرجع تاريخي متكامل وبتوضح بشكل مبهر الملوك اللي كانوا مسيطرين على العالم وقتها؟ الخريطة هي مرجع جغرافي ادق من العديد من الخرائط الحديثة، وبها الكثير والعديد من النصوص الوصفية الموجودة هنا على جوانب الخريطة. الخريطة هي مرجع فلكي لأنها بتوضح حركة الشمس بين المدارات وبين الأبراج، وكمان بتوضح خط الزوال الرئيسي واللي بيمر بغرب أفريقيا، ده غير النصوص اللي موجودة داخل الخريطة نفسها واللي بتحتوي على كم هائل من المعلومات. خارج الخريطة هنا بنلاقي معلومات عن الرياح واتجاهها ومواسمها والمناطق المناخية والانقلاب الصيفي والانقلاب الشتوي. يخرب بيتك يا مونتي، ايه ده كله؟
طيب تعرف يا عزيزي ان امريكا الشمالية دي واللي مرسومة بكل دقة واللي بيدعوا ان كريستوفر كولومبوس اكتشفها سنة 1498 والخريطة تم رسمها سنة 1587، يعني بعد اقل من قرن على اكتشاف امريكا. ازاي قدر اوربانو مونتي ان هو يرسم كل هذه التفاصيل؟ وازاي الناس قدرت تستكشف امريكا كلها في المدة الصغيرة دي؟ أقل من قرن على اكتشاف أمريكا ويتم رسمها بكل هذه الدقة. التفاصيل الموجودة عن أمريكا الشمالية في الخريطة دي يا شباب بتقول إن أوربانو مونتي كان عارفها ودارسها وهارسها، عارف كل شبر فيها. معنى كده إن هي مكتشفة من قبل كريستوفر كولومبوس بزمان، وإلا ما كانوش هيقدروا يرسموا كل هذه التفاصيل. وبعدين أنا عايز أفهم حاجة أصلا يعني بره موضوعنا، هو إزاي كريستوفر كولومبوس اكتشف مكان فيه ناس؟ مش المفروض إن هم دول السكان الأصليين اللي اكتشفوها من قبلي؟ ولا هو افترى وخلاص؟ يلا هيروحوا من ربنا فين؟ من ضمن الأوراق الغريبة الموجودة في أطلس مونتي كانت هذه الورقة التي تحتوي على ضربة موجعة أخرى للمجتمع الكروي بأكمله. الورقة دي يا شباب بتوضح توزيع الليل والنهار على الأرض المسطحة واختلاف طول الليل عن النهار على مدار العام. وفي زاوية الورقة هنا هنلاحظ إن أوربانو مونتي كاتب تلفت لترى عظمة الأيام والليالي. طبعا الكلام ده مكتوب بالإيطالي، أنا سحبته وترجمته على جوجل، هي الموضوع مش عبقرية ولا حاجة. السؤال المهم هنا، كيف استطاع أوربانو مونتي أن يحصل على هذا الكم من المعلومات المنتشرة في كل بقعة على الأرض؟ يا راجل ده في جبل واقف لوحده هنا في وسط المحيط وجابه ابن اللذينة. اصل ما تقنعنيش ان مونتي زار كل هذه الاماكن وهو ماشي على رجليه. ما كانوش لسه اخترعوا ولا طيارات ولا حتى اخترعوا سيارات. كانوا اخترعوا ايه؟ الابل؟ صح، كانوا اخترعوا الابل وقتها. طيب هل اوربانو مونتي اعتمد على مراجع كانت موجودة قبليه؟ طيب هي فين المراجع دي؟ وليه ما وصلتش عندنا؟ ويا ترى هي مخفية فين دلوقتي؟ وممكن تكون خريطة مونتي مش فريدة من نوعها ولا حاجة، ممكن يكون في خرائط كتير زيها وكمان مرسومة قبلها، ولكن تبقى الحقيقة دائما بحاجة إلى من يستكشفها. لأن يا شباب في ظل هذا الزمان المليء بالأباطيل والأكاذيب ما تستناش من الحقيقة إن هي تجيلك على طبق من ذهب، لابد أن تسعى أنت إليها. الحلقة ديت مش مرجع لخريطة مونتي، ولكنها بتنبهك إن في خريطة بهذه المواصفات. هسيب لك لينك الخريطة تحت في الديسكريبشن، ادخل عليها هتلاقي الأوراق منفصلة، 60 خريطة منفصلة، وهتلاقي أيضا الخريطة كلها مجمعة. كبر الخريطة وخش وترجم واعرف واستكشف بنفسك، لأننا عمرنا ما هنقدر نغطي كل المعلومات الموجودة في الخريطة في حلقة مدتها كام دقيقة وخلاص. ادخلوا واستكشفوا بنفسكم. أحبكم جميعا في الله، وأسأل الله أن يرنا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرنا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. أشوفكم على خير.